المكان حي من أحياء المزة بمدينة دمشق. الزمان 22/7/2012 الساعة 7 الصبح. المهمة الجيش العربي السوري رح ينظف المنطقة من الإرهابيين. يلا نشوف. زميلك ما بتنساه، خليه معنا. يلا افتح لي يمين ويسار الطريق، واحد ورا واحد. يلا. مهمة الجيش العربي السوري بلشت الصبح بكير، عملية تمشيط دقيقة لكل الشبابيك والأساطيح والأبواب يلي ممكن يتواجد خلفها مسلحين. هدوء، أصوات إطلاق نار بعيدة، قناص تحديداً، والجيش العربي السوري متأهب دائماً. عملية تفتيش المنازل دقيقة جداً وبكل احترام بيتم تنفيذها. عنك عمو عنك. يعطيك العافية. وأثناء العمل بيفاجئنا إطلاق نار كثير قريب. إصابة صغيرة ما وقفتنا، وبعد تلقي العلاج الإسعافي رجعنا لنكون مع الجيش ونكمل معه مشوار البطولة. يلا يلا بسرعة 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 يلا. هون إحساس الجيش كان مزبوط وقرر يقتحم هذا البيت. يلا اضربوا اضربوا روحوا خدوها. مشفى ميداني مؤلف من أدوية متكاملة، زائد عدة تطهير، زائد عدة قياس ضغط، زائد محاليل، عدة عمليات كاملة. وهي سيارة كانت عم تتجهز لتصير قنبلة موقوتة بوجه الأبرياء. هي أثناء التفتيش في بساتين الرازي فتشنا إحدى المحلات، تواجدت سيارة نوع مرسيدس وتم الكشف على السيارة، لقينا فيها السيارة هذه عبارة عن مدخرات وكابلات موجودة. هي السيارة هذه يعني الطريقة والكابلات الموجودة فيها معدة للتفجير أو للتفخيخ من قبل المجموعات الإرهابية المسلحة. وهون عبوات ناسفة جهزها الإرهابيين. ومهمة جديدة واجهها الجيش العربي السوري. هاد مجرى من مجاري الصرف الصحي بالمنطقة هون. رجال الجيش خبرونا وخبروا هن إنه بعض المسلحين عم يتخبوا ويهربوا بالمجاري، طبعاً اللي هي أكبر من هي. خلونا نروح نكمل بعد الإصابة ونشوف شو عم يعملوا رجال الجيش بهديك المنطقة كمان. وبالفعل تمكن أبطال الجيش من قتل أحد الإرهابيين بعد إخراجه من وكره. المعنويات عالية حتى أثناء استراحة الأبطال. كيف الهمة؟ همة جيدة، عالية عالية جدا. كيفك يا أمي؟ إن شاء الله بخير. والله الحمد لله بخير، شلون كنتي؟ والله بخير الحمد لله، ادعينا مشان الله. والله اليوم عم نشتغل كثير، عم بدنا نقضي على هالمسلحين ونخلص منهم، ادعينا مشان الله. الله يرضى على راسي يا امي، الله يسلمك. الجيش واصل عمله، واثناء المسير والتمشيط تم إلقاء القبض على أحد المسلحين واعترف ببعض أماكن العبوات الناسفة المزروعة لإعاقة دخول الجيش العربي السوري. وحدات الهندسة تولد تفجير العبوة. فرقة الجيش اللي رافقناها خلصت مهمتها بنجاح. جينا لهون لمنطقة المزة خلف البساتين تلبية لنداء المواطنين اللي عبس بممتلكاتهم وعبس بمنطقتهم وبأحيائهم فلول هالإرهابيين الجبناء أصلاً. جينا نحن فتشنا ولحقناهم بكل مكان، يعني حتى وصلت معهم صاروا ينزلوا بالصرف الصحي، نتابعهم بقلب الصرف الصحي وطلعناهم لأنهم هني بالأساس جرزان يعني. قضينا عليهم وسحقناهم. الله محيي الجيش، الله محيي الجيش. هذا نموذج من نماذج انتصارات الجيش العربي السوري ببسط الأمان والاستقرار على كافة أراضي الجمهورية العربية السورية. يارا صالح، الإخبارية السورية، دمشق. الله محيي الجيش، الله محيي الجيش.